أخوي خالد، كان لكم مقطع جميل أنتم وطفل مشعل في مشعل ولدي. نعم. ما شاء الله تبارك الله، الله يحفظه. هو موجود اليوم معك في الاستوديو. تعال مشعل. تعال حبيبي تعال. ما شاء الله تبارك الله، الله يحفظه. وإن شاء الله تعالى قريبا تشوفوا من أشهر المنشدين والقارئين إن شاء الله. الله يحفظه ويطرح البركة إن شاء الله تعالى. طيب نبغى نختم بالتكبيرات بنفس المقطع اللي سجلتوه قبل عدة أيام. يلا يا مش نكبر مع بعض. يلا كم عمره ما شاء الله تبارك الله؟ عمره 5 سنين، دخل في ما شاء الله السادسة. تبارك الله، الله يحفظه. باقي له 8 أيام ويدخل 6 سنين. ما شاء الله تبارك الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصل اللهم على سيدنا محمد. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله يعطيك العافية. الله يحفظه يا رب.